شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم كما شفتوا في العنوان مش تخلي العجلة تتحكم فيا. الصراحة انا خايفة شوي خاطر حطيت تحديات شوي متهوره، لو انا اخترت معناها التحديات، فخليكم في الفيديو باش تشوفوا اختيارات العجلة. الحقيقة خايفة شوي او مش مشكل، فان شاء الله يا ربي تستر. باش ما نطولش الفيديو خلينا نبداو. يا جماعة، قررت انا باش نختار حق 3 تحديات كهو. انا حطيت يمكن 5 6 باش نختار 3، معناها 3 مرات كهو باش ندور باش الفيديو ما يطولش. كنت تحبوا الجزء الثاني قولوا لي في التعليقات، ان شاء الله نعملوا جزء ثاني. خلينا نبداو. باش نبدا في اول تحدي، ما عرفتش علاش الضوء هنا حسيته بصر كيفاه، اما المهم تو باش نبدا ندور. بسم الله، يا رب يا رب يا رب، خايفة. باش نغمض عينيا. هيا بركة، اوف وترني شوية ساعة. هيا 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 هيا. يا جماعة طلع لي باش ناكل ليمونة، اش باش نعمل؟ يا جماعة راهو باش ناكل ليمونة، معناها أكيد ليمونة كاملة، أما باش ناكل شوي. المهم فخليني نمشي ناكل، نجيب الليمونة ونرجع لكم. donc يا جماعة، مشيت جبت الليمونة اللي شفتوها في التحدي، معرفش على شكلها هكا. المهم باش ناكل، يا ربي. يا جماعة ما كليتش، راه شوفوا شو عملت هكا، حسيت هذه c'est déjà زهري ما فيش برشا قارصة، مازال فيها هكا. المهم خليني نعاود. المهم يا جماعة خليني نجي للتحدي الاخر خاطر حاسة روحي مانيش صافي. التحدي الثاني ربي تستر، ان شاء الله ما طلعش ليمونة مرة أخرى، ما كانش بالحق باش نتجلط. خلينا نشوف. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، ادعيوا معايا ادعيوا معايا يا رب. يا جماعة نعرفش علاش التصوير قص. المهم فطلع لي باش نكلم بنت خالتي ونعمل فيها مقلب خفيف، حطيت لكم هنا تو حطيت لكم التصويرة اللي طلعت لي. المهم تو لازم نطلبها، والمشكلة شنو هو المقلب اللي نجم نعمله ما نعرفش. اعطيوني مقلب مثلا. يا جماعة شنو هو المقلب؟ خليني نخمم في مقلب وتو نشوف نرجع لكم بعد، خاطر لازمني نخمم بالكدا. مقلب هو قال لي مقلب خفيف، فما انا باش نثقل شوية. المهم تو نشوف شنو باش نعمل. A few moments later. قررت باش نعمل بنت خالتي يقين، باش نعمل فيها مقلب اللي انا باش نعتزل اليوتيوب لقناتي. يا جماعة المهم يقين الميسنجر ما نعرفش في مشكلة ولا حاجة، فتوا قررت اني نحكي معاها على الانستغرام. ان شاء الله يا رب الانستغرام ما يعملهاش، يا رب ادعوا معايا يا جماعة قاعد يسجل خاطر باش نهبل من قبل نحاول. يا جماعة قررت باش نحاول مع يقين مرة اخرى، اخر مرة، خاطر حاولت برشا مرات، يا اما التسجيل ما عادش يسجل يا اما الصوت، مثلا يقولوا لي باش نحولك الصوت، فهمتوا؟ باش نعاود اخر مرة ونشوف. هو normalement ما نجمش نكلمها خاطر من application اخرى وانا نسجل، باش نعاود نحاول. كان المرة هذه بالحق ما خدمش، صاي باش نقص ونمشي للتحدي. يا جماعة، مع الأسف حاولت برشا مرات ويقين ما نجمتش نتحصل عليها، يظن هي توا تقرأ حاجة كيما هكا والله نسيت. المهم، إن شاء الله بعد ما نكمل معناها التحدي الثالث نعاود نحاول معاها، وكان معناها نجمت تو نصور لكم. المهم توا خلينا نتعداو لآخر تحدي، واللي أنا حقيقة متحمسة شوي المرة هذه، بديت نتحمس، فخليكم معايا. إيه. جماعة كالعادة ما نعرفش علاش، التسجيل قص كالعادة. المهم العجلة اختارت لي، تخيلوا مرتين نعاود نطلب بنت خالتي ونعمل فيها المقلب، مرتين اختارتهم، فالمرة الثالثة اختارت لي انه ChatGPT اختار لي غنية، نحط لكم كالعادة ال screenshot هنا. المهم توا يا ربي ما يقصش زاده في ChatGPT خاطر توا بالحق لازم. فالمهم خلينا نشوفوا شنو الغنية اللي ChatGPT باش يقترحها عليا، وان شاء الله يعطيني غنية نعرفها بركة ان شاء الله. donc يا جماعة توا باش نشوفوا طرح ChatGPT شنو هو ناوي يختار لنا، فباش ندخل ChatGPT وباش نسألو، يعطيني غنية نغنيها، زعما نقول له على التحدي ولا. المهم خلينا نشوف. مش عليه الضوء هنا تحسوا ظلمه، فهمتوا؟ هو في العادة الضوء normal، بالعكس محلاه، هنا تحسوا ظلمه. باهي، ChatGPT باش نحكي له على التحدي. لا لا، مش لازم نطول في الفيديو. اختار لي اغنية نغنيها. يا رب يعطيني اغنية نعرفها، يا رب يا رب يا رب. okay. كده يا قلبي. okay، باش نختار كده يا قلبي خاطر هذو من اللي نعرفهم اكثر. شوفوا ChatGPT يقترح علي في افكار. المهم باش نغني كده يا قلبي اللي هي واحدة من اغنيات اللي اختارهم، فخلينا نبداو ونغني. فخليني نقص اللي يصور فيه توا ونمشي باش نغني. شفتوا يا جماعة، ChatGPT اختار لي غناية، هو عطاني 3، انا اخترت كده يا قلبي. الصراحة نحبها على الاخر وغنيتها قبل، فباش نبدا نغني. بسم الله. كده كده يا قلبي يا حتة مني، يا كل حاجة حلوة فيا، كده كده هتمشي وتسيبني وحدي في الحياة والدنيا دي، كده كده يا قلبي يا حتة مني، يا كل حاجة حلوة فيا، كده كده هتمشي وتسيبني وحدي في الحياة والدنيا دي. كنت روحي لما كان جوايا روح، عمري ما تخيلت انك يوم تروح، مش فاضل لي مني غير حبة جروح. مع السلامة يا حبيبي وفي امان، عمري ما هقول عليك ماضي وكان. باهي يزي فيها الف بركة، ما نحبش نغنيها الكل خاطر كان باش نغنيها الكل فيديو باش يطول اكثر، هو already c'est déjà يظهر لي فيه طويل وصاير. المهم فهذه هي الغناية يا جماعة. توا أنا قررت باش نختار مرة أخرى خاطر يقين ظهر فيها ماهيش باش تجاوب، وما نحبش الحقيقة نقعد نستنى، نحب الفيديو نهبطه لكم، ماذا بيا نهبطو توا الحقيقة، ما لازمني مونتاج وكل شيء. المهم فخليني نمشي نشوف مرة أخرى شنو التحدي اللي باش يختاره لي في بلاصة تحدي المقلب. يا جماعة، طلعوا شنو صار. كالعادة التصوير قص وما نجمش نصور لكم معناها وهو قاعد يختار. المهم اختار لي انه باش نحكي جملة ب5 لغات مختلفة، طبعا نحط لكم كالعادة ال screenshot هنا. باهي، انا اللغات اللي اخترتها هي اكيد ما نعرفش العربية باش تحسب ولا. المهم باش نختار تركية، اسبانية، anglais، français، والاخرى ما نعرفش الحقيقة، الالمانية. okay، انا اخترت كلمة سهلة اللي هي نحبك. اخترت كلمة سهلة. المهم يا جماعة باش نبدا اول حاجة بال anglais اللي هي I love you. اخترت الكلمة هذه خاطر باش نعبر لكم على حبي، donc I love you very much. اللغة الثانية اللي هي الفرنسي je t'aime. اللغة الثالثة اللي هي التركي seni çok seviyorum. يا جماعة أنا نحب راني اللغة التركية على الآخر ونعرف شوية كلمات بالتركي. فما متابعة كتبت لي مرة أحكي فيديو كامل بالتركي، الحقيقة ما نجمش سامحوني، أما تو كان مثلا يمكن كي نطور أكثر يمكن نعمل لكم الفيديو. المهم خرجت على الموضوع كالعادة. اللغة الرابعة اللي هي الإسبانية اللي هي amo mi alma. Amo mi alma، محلاها amo mi alma. المهم اخر لغة شنو اخترت انا؟ الالمانية هي Ich liebe dich. صراحة هذه سمعتها، فما غنية تعرفوها هذيك بالعربي انا بحبك، بالانجليزي بالتركي سيسي، حاجة كيما هكا المغنية، فهذيك عاونتني شوي نعرفها من قبل. المهم فهكا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. كان عجبكم تنساوش تعملوا like، تشتركوا في القناة يا جماعة، يعيشكم خاطر وصلنا ل 260 متابع، ان شاء الله هدفنا القادم هو 300 متابع. فنحبكم برشا ونشوفكم في الفيديو الجاي. Bye. وكتبوا لي كنت تحبوا جزء ثاني ولا. Bye.